خلاص راني كملت القائمة تاع les joueurs. راه نشوف ابراهيمي، بنزيه، ايت نوري. اللي عنده كاش سؤال يسقسيه، انا خاطيني. بيتكوفيتش، نسقسيك، محرز وشايبي علاش ما عيطتلهمش؟ بدينا دوكا. السؤال اللي موراه، بيناتنا بيتكوفيتش، دوكا سعيود ما تعيطلوش. انا درت في بالي كي بالماضي راح العقلية راح تبدل، على تحقر الطفل علاه؟ خلينا منك. دوكا كيفاش بطل الجزائر ما عنده حتى joueur في l'équipe nationale؟ وين راه نعيجي؟ وين راه بلايلي؟ زوغرانا؟ بصح زوغرانا ماشي دزيري. صح. بصح فهمت واش حبيت نهضر. شوفوا، ما كان له واحد يسقسيني على les joueurs اللي ما عيطتلهمش، على بالي واش راني ندير. بيتكوفيتش، راك sûr ما نسيت حتى واحد؟ لا لا، جاب لي ربي عيطت لهم كامل. هكا معليش. بيتكوفيتش، كاينه حاجة واحدة برك، la défense تاعنا، كداد، توغاي ومداني، هادو يلعبوا contre نا، ربي يكون في عون ال gardien تاعنا.